السلام عليكم خاوتنا، مرحبا بكم معنا في محل اثاث الثقة. يتواصل معكم دائما الجديد. كما نقولوا proposer لكم هاد la chambre، chambre nouveau modèle جديدة في ال blanc. ال bois تاعها من نوع لوح الاحمر، كما نقولوا bois rouge، premier choix. هنا عندك la chambre، هنايا عندك فيها deux portes ouvrantes. عامليك فيها quatre étagères. عندك الداخل مخدوم بيوز من تحت. عندنا هنا فيها trois étagères ما شاء الله كبيرة، وترفد لك costume tailleur بدا يجي sophistiqué. عندنا هنا la tringle ديالك، وفي ال côté الاخر عندك فيه quatre étagères. ونبقاو toujours مع deux tiroirs secrets. تحتها métrage تاعها فيها 250 وهكذا فيها 220. زيدو تفضلوا معنا نشوفو le lit. Le lit لهنا خاطرنا فيه 160 sur 190، متر وستين على متر وتسعين. حب يقول متر وستين على متر وتسعين للداخل وللبرا. هنايا من الظهر الرجلين عندك فيه 2 mètres. Table de nuit، من table de nuit فيه 2 مترات وستين، 2 mètres 60. عندنا هنايا تاني زيدو معنا نشوفو coiffeuse. عندكم هنا coiffeuse تاعها فيها deux portes مقسومة لداخل. كرسي تاعها bois rouge، un tiroir secret فيه lilas importation لداخل bien fini. تشوف la finition تاعها. باب deuxième كيف كيف مقسوم en deux plus les LED لتحتا. عندك تاني حاجة واحدة أخرى، un tiroir secret هنا، صوالحك ما تحب الإنسان يحط فيها حتى. الزاج تاعها plein. عندك فيها métrage 1 mètre 20. وكيما راكم تشوفوا معنا هذا الموديل، يعني شغل nouveau modèle في المحل تاعنا. وان شاء الله كيما يقول لك تزورونا المحل وديروا لنا buzz في la page تاعنا. وكيما يقول لك مرحبا بكم في اي وقت، ورانا خدامين معكم 24 sur 24. ومرحبا بكم معنا، واثاث الثقة toujours، جوده تستحق الثقة. السلام عليكم وبارك الله فيكم.